تعالوا النهارده بقى هنعمل شويه ايس كريم فراوله كده سقعانين كده لزوم الصيف والحر اللي احنا فيه ده، يستاهلوا بقكم. تعالوا بينا نشوف هنعمله ازاي ونقول بسم الله وعلى بركه الله. اول حاجه جبت الفراوله طبعا تكون متجمده في الفريزر، حطيتها في الكبه. بعد كده نزلت عليها بالحليب المكثف المحلى، انا كنت عاملاه معاكم قبل كده، يعني ده حاجه بيتي احنا اللي عاملينها مع بعض تمام. وبعد كده حطيت عليهم كده شويه حلوين من الكريم شانتيه. لو مش عايزين تحطوا الحليب المكثف ممكن تحطوا كريم شانتيه وسكر، او ممكن تحطوا مثلا كريم شانتيه وعسل، العسل اللي هو عسل النحل تمام كده. بعد كده زي ما انتم شايفين ضربته في الكبه كده بالطريقه اللي انتم شايفينها دي، وبعد كده ده القوام اللي هو وصل له. هنبدا بقى ان احنا نحطه في علبه، واهم حاجه هيقعد في العلبه في الفريزر مش في التلاجة، هيقعد في الفريزر من 6 ل 8 ساعات، باللي هو اقل حاجه 6 ساعات. لو عايزين تحطوا بقى فوق ال6 ساعات فدي حاجه براحتكم جدا، كل ما هيقعد كل ما هيجمد وكل ما هيبقى احلى. بعد كده بقى نطلعه من الفريزر وتاكلوا احلى ايس كريم بالفراوله. اكتبوا لي بقى في الكومنتات كده عاوزين اطعمه بايه تاني ونعملها مع بعضينا. اي صوص عندك بقى ممكن تضيفيه، وممكن كمان من غير الصوصات دي. انا حطيت صوص فراوله وحطيت صوص شوكولاته، بجد طعمه تحفه اخر حاجه. عايزاكم بقى كده تجربوه وتكتبوا لي في الكومنتات طلع معاكم ايه، واهم حاجه ما تنسوش تكتبوا لي بتتابعوني منين، ولو وصلتوا لهنا تصلوا على النبي وتتابعوني. انا ساره جمال من بورسعيد. باي باي حلوين. بابا حميد لايك.